سلام الله عليكم الخوت، تحياتي من عند خوكم جوزيف. ان شاء الله باذن الله المنتخب الوطني والمنتخب الفرنسي راه غندير لكم ال live الخوت في اليوتيوب، وغنشد لكم الماتش ان شاء الله باذن الله في القناة ديالي الرسمية ديال اليوتيوب ديال جوزيف. ان شاء الله مرحبا بكم. وبغيت نوصل لكم واحد المعلومه، كاينين الناس اللي بعاد عليهم transport وكذا وما كيتفرجوش، وهذوك اللي كيتفرجوا في الدار بغينا نطلقوا لهم ال live في اليوتيوب ان شاء الله، وكل شيء partager هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله باش هذوك الناس تما يوصلوا فراجه وفي احسن فراجه مزيانه الحمد لله، وراه مربوحه الخوت، وغنفرحوا تاني وغنزيدوا نكملوا الفرحة بالعشق ديال المنتخب الوطني ديالنا، وحنا راه فرحانين ومازال غادي نزيدوا نكملوا الفرحة ديالنا حتى النهائي ان شاء الله باذن الله. ونوصل لكم واحد المعلومة بانه الركراكي وليداتو تفرقه ما غلباتو، الركراكي وليداتو تفرقه ما غلباتو. سير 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 سير. تحياتي الخوت وال partage الخوت، ودعموا لي القناة الخوت، هبلوا لي القناة ديالي الله يرحم الوالدين.